السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نشوفوا لا كوميونيكاسيون ما بين بلوتوث و اردوينو. دونك البلوتوث كما كنشوفوا في الصورة، كاينين دو ريفيرونس او بلوس اللي معروفين هما اش سي 05 و اش سي 06. دونك اش سي 05 و اش سي 06 سون دي كارت بلوتوث اللي كيقراو واحد لو كود فيا اون اوند بلوتوث، يعني من التليفون ولا من ان ايميتور بلوتوث. وكي كاين ان سيركوي في لا كارت بلوتوث اللي كيحول داك السينيال اللي جاي اوند كيتريتيه كيرجعو ار اس 232. يعني كتولي عندنا ترانسميسيون ريسبسيون، يعني كيحولو اون ار اس 232. دونك كيصيفطو لينا في الترانسميسيون، كيصيفطو لينا الاردوينو كيقراه فهاد لي بور هادو. فاش كيقراه الاردوينو يمكن لينا نبروغراميو الاردوينو منين يقرا في البور سيري ديالو اون انفورماسيون جات، مثلا اكتيفيو اون سورتي، نديرو بزاف د الحوايج، بزاف د الامور نقدروا نديروها. دونك البلوتوث كاين فيه ستة ديال لي بين كما كتشوفوا. كاينين ستيت وكي، هادو ما كنستعملوهمش. كاينين ربعة الوسط اللي كنستعملوهم، في سي سي بلس 5 فولت، جي ان دي يا لاماس، ترانسميسيون ريسبسيون. يعني هذا هو الار اس 232، هاد ثلاثة ديال لي بينان، يعني كيستقبل بارابور لاماس ولا كيصيفط بارابور لاماس. دونك في التليفون كتجي واحد لوند بلوتوث اللي كيقراها هاد السيركوي هذا، وهذيك لوند فاش كيقراها كيصيفط لينا ان كود. هنايا كيصيفط لينا ان كود. هذاك لو كود غادي نفهمو كيفاش كيصيفطوا لينا هاد لاكارت هادي، كيفاش كتصيفطوا لينا. دونك مثلا انا عندي واحد لابليكاسيون بلوتوث ايميتريس، يعني غنصيفط الكاركتير ان. يعني هاد البلوتوث غادي يقرا لي هذاك الكاركتير ان، وغادي يصيفطوا ليا، غادي يحول لي هذاك الكاركتير، هذاك الانفورماسيون اللي قرا، غادي يصيفطها ليا، غيصيفط ليا غيصيفطها ليا هنايا في الترانسميسيون. دونك لابليكاسيون اللي كدير الايميتريس ديال البلوتوث كاينين بزاف ديال لي زابليكاسيون، كاينين بزاف. يعني في اندرويد الا دخلنا الستور، الستور ديال سامسونج، غادي نلقاو بزاف ديال لي زابليكاسيون. يعني بزاف دي سونتين دابليكاسيون ايميتريس. بار اكزومبل نشوفوا واحد لابليكاسيون اللي زوينه واللي افيكاس. هذه واحد لابليكاسيون مزيانه افيكاس، خدامه مزيان، فيها بزاف ديال لي فونكسيوناليتي. فيها كما كتشوفوا سميتها اردوينو بلو كنترول. هذه كاينه في اب ستور. هذه فيها كلافي، فيها تيرمينال، يعني نقدروا نصيفطوا كود نيشان، نصيفطوا كاركتير 1 ولا 2. لاكسيلورومتر، يعني مثلا كيعطينا واحد بزاف ديال لي فونكسيون هذا. لي بوطون سلايدر، لا بغينا ناكتيفيو ديزاكتيفيو ان رولي ولا نديرو ديمير، و الميتريك، و الفويس كنترول، يعني الا بغينا نكومونديو بالصوت. اللي مهم بزاف هو هاد الفويس كنترول وهاد البوطون سلايدر، يعني كنخدمو بهم بزاف. يعني الا بغينا نصيفطو شي انفورماسيون بالهضره غادي نهضرو، التليفون غادي يديكودي ليا داك الهضره، وغادي يقول لي شنو هي لا فالور اللي بغيتي تصيفط. مي تقول هذيك الهضره، مثلا مي يقول لي الومي، غادي هو غيقول لي شنو هي لا فالور اللي بغيتي تافيكتي لهاد الومي. غنقول ليه
وغادي يصيفط ليا ان بار بلوتوث وغتجيني في ار اس 232 وغنقراها باردوينو وغنأكتيفي شي سورتي. دونك الا بغينا نديرو الريكلاج ديال هادشي كندخلو لهاد البارامتراج هنايا، كنوريكو على هاد البوطون هادي بارامتراج، وكيقول لي كيعطيني كاع البارامتراج ديال هاد لي كي هادو، مثلا لي بوطون كنوريك على بوطون كندخل ندير لا فالور اللي بغيت انا نصيفط. دونك هاد لابليكاسيون كتبقى مزيانه ورائعه، زعما هي من احسن لي زابليكاسيون اللي كاينين. الي غراتوي. دونك نشوفو البروغرام دابا. البروغرام هو هذا. دونك عندنا في الاول واحد البيبليوتيك انكلود سوفتوير سيريال، هادي خصنا نديروها ضروري. كنديكلاريو واحد الفاريابل ا، كنديكلاريو واحد لا سورتي اللي هي 3، مثلا البوله في البور 3 ديال الاردوينو بغيتها تشعل. دونك كما كتشوفوا void setup عندنا سيريال بيجن وبلو بيجن. شناهي هاد بلو بيجن؟ دابا في الاردوينو لا بغيتي عنده الكومونيكاسيون ديالو مع البيسي بهذاك البور يو اس بي اللي ماشي هو يو اس بي، سي بور ار اس 232 غير لو بور لي يو اس بي، اما البروتوكول سي ار اس 232 غير مكونفيرتي اون يو اس بي. دونك كاين داك الماكس 232 هو اللي كيدير هاد لا كونفيرسيون هادي. دونك الا بغيت نقرا شي انفورماسيون اون ار اس 232 من شي سيركوي، مثلا خصني نقراها بلي بين ديال الاردوينو، انا اختاريت 0 و 1. 0 و 1 هما ديجا فيهم لا ريسبسيون و ترانسميسيون. دونك كتقول ليه انا بغيت هاد سوفتوير سيريال، هادي سي اون بيبليوتيك انترن في الاردوينو بلو، هادي هي السميه اللي كنقولوا ليه ديال هاد الكومونيكاسيون. بحال كنقولوا بحال بغينا نقولوا مثلا شي ترانسميسيون، يعني واحد الكومونيكاسيون غنديروها حنا جديده اون ار اس 232 سميتها بلو، اللي ريسبسيون 0 ترانسميسيون 1 صافي. وهنايا كنديرو سيريال بيغن 9000 يعني دي بي 9600 ديال البور يو اس بي، وهذه ديال لا كومونيكاسيون اللي درنا، وهذه ديال لا سورتي. وهنايا غادي نقول ليه الا if blue available، يعني الا جات شي حاجه في السيريال، الا جات شي حاجه هذيك ديك الفاريابل غتساوي ليا قرا ليا شنو جاك في هذيك الكومونيكاسيون اللي درنا في هذوك لي بور 0 1. دونك الا قلت ليه الا جاك كتساوي 49 حيت انا مبروغرامي هذيك لاكارت بلوتوث باش تصيفط ليا 49. الا وركت على البوطونه غتجيني واحد الكود 49. دونك الا جاني 49 غادي نشعل واحد البوله اللي هي الليد اللي هي كاينه البين ديالها هي هادي 3. دونك الا ما جاكش 49 طفيها. دونك فيما نورك على واحد البوطونه هادي مثلا الا وركت على البوطونه خص البوله تشعل ليا. الا وركت على بي طفى، الا وركت على سي طفى، الا وركت على دي طفى، الا ورك حيت بوحدها هي اللي كتعطيني هذيك 49. دونك الا بغيتو تشوفوا الفيديو راه السيميلاسيون ديالها راه كاينه في الفيديو ديال السيميلاسيون ديال بلوتوث في اردوينو مع اردوينو، راه كاينه في لي فيديو. ونتمنى تكونوا استفدتوا من هاد من هاد الابليكاسيون. شكرا.